إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس. مرحبا بكم جميعا. رغم كونه يعتبر من أضخم الحيوانات ذوات الأربع، ولكن الجمال تعتبر حيوانات لطيفة سهلة المعشر مع البشر، ويمكن استئلافهم بسهولة كبيرة، وقادرين على حمل مؤن يزيد وزنها عن 200 رطل، ويسيرون أكثر من 20 ميلا في اليوم خلال الصحراء الحارقة. كانوا متواجدين في أمريكا الشمالية منذ أكثر من 10 ملايين سنة مضت، ولكن بفضل فوائدهم الجمة التي سمحت لهم بالهجرة عبر العالم في العالم القديم، كانت الجمال هي وسيلة التنقل المثالية في الطرق التجارية عبر الصحاري، ينقلون البضائع لكل أنحاء الأرض، ووسيلة تواصل بين العديد من الحضارات والثقافات، ويعتبرون اليوم مثالا يحتذى به للتحدي والمثابرة، ويستخدم الناس في المغارات الطويلة. ولكنك قد تتساءل لما يستخدمون الجمال ولا يلجؤون للأحصنة لكونه أسرع، ولكن ربما لا تعرفون أن الجمال تتحمل درجات الحرارة المرتفعة وتحمل المشقات. الحصان قد يمشي في اليوم الواحد 100 ميل، وهو ما يعتبر 5 أضعاف ما يسيره الجمل، ولكن الحصان يسير هذه المسافة في السهول والمناطق الباردة وليس تحت درجات حرارة مرتفعة. الجمال تتحمل الجوع والعطش، وهي أمور لا يمكن للأحصنة تحملها بالمناسبة. يتحملون حتى 3 أسابيع دون ماء، ويتحملون لشهور طويلة دون طعام، قادرين على الصمود حتى لو فقدوا أكثر من 40% من وزنهم، ويشربون أكثر من 32 جالون من الماء في المرة الواحدة. والسبب الحقيقي خلف قدرات الجمال الفائقة في تحمل الجوع والعطش ترجع لسلاماتهم وكذلك معدتهم الصلبة. يقومون بتخزين المياه والطعام في الجزء العلوي من السنمة. في حال ندرة الطعام والشراب يحرقون هذه الشحوم ويحولونها لماء وحرارة وطعام. كل جرام من الشحم الذي يخزنونه يتحول ل1.1 جرام من الماء، أي جمل يزن 500 رطل يوجد 100 رطل منهم خزان مياه للمياه والشحم المذاب في أعلى السمنة، وهو ما يعادل 5000 جرام من الماء المخزن، حالما يستهلك مخزون الماء والشحم المستخدم في أوقات العطش والجوع. ربما هذا أحد الجوانب التي تتميز بها هذه الحيوانات، ولهذا أطلق عليها سفينة الصحراء. ومهما كان التنقل في الصحراء يبدو وكأنه مغامرة، فلا يقلل هذا من المخاطر التي يمكن أن تجدها هناك. في بعض الصحاري قد يندر وجود الماء. يسهل أن تضل طريقك في الصحراء رغم براعة الجمال البرية في التكيف في الصحراء واكتشاف أماكن المياه الجوفية في الصحراء، غير أن الجمال التي تربى في المراعي لا تتمتع بنفس القدر من الذكاء، ونظرا لأنها تعتمد على مربيها في التزود بالماء والطعام، فتدريجيا سوف تفقد غريزتها في البقاء والبحث عن الماء. ولهذا حالما تخرج للصحراء بمفردها سوف تموت من العطش بعد أيام قليلة. إن واجهت جملا مثل هذا في الصحراء لا تحاول الاقتراب منه، لأنه قد ينفجر في وجهك حرفيا. حين يموت الجمل لا يتحلل الماء في معدته، بل يبقى في معدته، وحتى الشحوم الكثيرة التي يملكها لا تحلل أيضا، بل تصبح غازات مثل غاز الميثان. يبدأ الجسم بالتحول التدريجي لبالون منتفخ بالغازات، وجلده يتحول لشيء رقيق وهش. لو لمسته ربما يتفجر هذا الكم الهائل من الغازات، ويتطلب الأمر وقتا أطول للتحلل. لو مر أحد بالقرب منها لربما يتعرض للإصابة منها أو يغمى عليه من كمية الغازات الضارة المتفاعلة بداخلها. يعتقد الكثير من الناس أن سنمة الجمال قد تحتوي على ماء قابل للشرب، ولكن هذه معلومات مغلوطة كليا، لأنه لن يكون هناك سوى الشحم، وبمجرد استخراجه سيكون ملوثا بالجراثيم، ومجرد أكله أو شربه قد يكون ناقلا للجراثيم والأمراض المعدية.